شباب عندنا 88 plus mid prime. سد بوزك شوي لنعرف نقولها اذا بتريد. عم Discord. عفوا عفوا لحظة، ما بدنا ننزلها تيك توك، لحظة شوي. 88 plus mid prime or world cup icon pack لخينا دكتور هيش معي بال party. سمعنا صوتك يا دكتور هيش. لا لا انا هون، انا هون اعصابي. وبيلز وينك خيي بيلز؟ يلا let's go let's لك go. مين حكي معك انت؟ وقال لي مع بيلز يا خيي، لحظة شوي، ما عم نقدمكم، ما طول بالك شوي. 88 plus mid prime or world cup icon pack لخينا دكتور هيش. وينك يا دكتور هيش؟ يلا انا هون ناطر اعصابي. خينا البيلز وينك؟ ولع. خينا المادز. المغص كله موجود. يلا يا شباب يلا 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 فوتوا علينا عطن. يلا بسم الله بسم الله. Let's go. شجع. كفو، انا بقول كفو. منيح هذا؟ Best. ضل شوفوا هذا. Best right wing in the game. منيحة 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 منيحة. طقه. بغض النظر عن شعراته اللي بيستفزوني. هذا ال style تبع السبعينات. حلوة حلوة حلوة. ما بعرف اذا best right كبيرة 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 best. ايه يا دكتور هيش. ال best لانك لانه اللي فتحها هو the best يا جماعة. عيش يا دكتور هيش. راسي يا شباب، عيش يا دكتور هيش. ايه هيدي هي.